نتوما دوكا في 2025 حابين تردونا تحيا تبون، تحيا شنقريحه، ما يحياوش كاع. واش يبقى فينا احنا؟ واش راكو حابين تردونا؟ واش راكو حابين؟ راكو حابين نقول لكم سمعا وطاعة؟ مهابل نتوما، راكو رديتو الجزائر Alcatraz، رديتوها حبس كبير. C'est bon، الناس راهي قلبها كحالت، الناس ماهيش فرحانه، الناس راهي خايفه، الناس تذلوا في راح تطرطق الحاله. اسمعوا اسمعوا، دولة ما درناهاش تصلح عبر التاريخ لانه ما نقبلوا حتى واحد. حنايا بربر وتخلطنا مع العرب تزاقات. راكو حاقرين، حقر الجزائري انت دار كلمة الحقره، احنا اللي خرجناها، الجزائريين هما اللي خرجوا كلمة الحقره. انا نحسو l'angoisse يا صاحبي، انا نحسو l'angoisse، انا نفهمو فيكم. اولدي رانا خايفين نحرقوا البابور اللي رانا راكبين عليه، انا خايفين، انا خايفين هذا، انا خايفين نتقبوها كاع، نروحوا كاع فيها. سمعتوا ولا لا؟ لا. Donc يا تتعاملوا معانا تقبلونا كيما رانا، نقبلوكم كيما راكم. حنا على بالنا بلي نتوما ثاني خشان الراس، على بالنا بلي راسكم خشين، وانا نشوفوك فيكم غير ال Terminator الخوه، غير القبر اللي يحبسكم، الله يسترنا. Même في القبر انا خايفين كاش نهار تنوضوا، خايفين تنوضوا تجو كي les zombies تاكلونا يا صاحبي. مهابل كاع مهابل. وش بيكم هكذا؟ وش بيكم هكذا تحقروا في الناس، حابين تهبلوا الجزائريين؟ منكم صح ما نقدروش نهضروا خلاص. صافي، تبون هذا منزه عن الخطأ.